التحقيق، جيت هنا باش يتكلموا مع الزملاء تاعهم. طيب لوح على بالو، النائب العام على بالو، رحت ليه ثلاث مرات ما حبش يستقبلني كتابيا. كاين تزوير دايروا وكيل الجمهورية تاع le CND يحياوي، وكاين قضية تحقيق السيده. عندي بيانات ودلائل، عندي خطه، عندي تسجيلات هم هنا نوريهم لك في التلفزيون. هدرت، عيطت لبوتفليقه، عيطت للوزير الاول، عيطت 31,000 مليار، والله ما نسكت عليها. عند سيال وعند وزارة عندي البيانات وعندي الاجتماعات. فت في نقاط على الحروف، شوفوها تاع le 31 12 2012. اروح اروح. اختلاس تاع 31,000 مليار، فيها كوليناف، فيها علي حداد، فيها واسمو تاع تلمسان، هذا راه اكثر منهم من تلمسان، واسمو خربوش. خربوش هذا راه دولة. النائب العام طلعوا له خوه والي في الطرف، كافئوه كي عطى لهم الصفقات. عندي هم هنا ما حبوش يشوفوني، عندي شي اللي.